مساء الخير، ازيكم؟ موضوعنا النهارده عن مملكة شمال الدلتا وملكها الملك حافظ أبو دنيا. كتير مننا ما سمعش عن القصة دي ولا يعرفها. خلينا نحكيها بالتحديد. في أيام ثورة 1919 كان في كلنا عارفين إن جمهورية زفتة انفصلت. بالتزامن معاها حصل إن مملكة شمال الدلتا أعلنت استقلالها هي كمان. مين الملك؟ واحد اسمه حافظ أبو دنيا. حافظ أبو دنيا اتولد سنة 1885، يعني بعد الاحتلال الإنجليزي ب3 سنين. المهم، في أوقات ثورة 19 كان في خلية من الناس النضاليين اتشكلت في فرسكور، اللي هي عاصمة مملكة شمال الدلتا. ما كانتش لسه بقت مملكة دلوقتي. اتشكلت الخلية دي وانتخبوا واحد اسمه حافظ أبو دنيا. ده كان راجل غني ومن الأعيان، وكان عنده أطيان كتير وصرف فلوسه على النضال. المهم، مين بقى شم خبر بالخلية دي؟ والإنجليز ادوا أوامرهم للمحافظ وقتها ان هو يشوف الموضوع بدل ما الموضوع ده يكبر. المحافظ بعت قوة واعتقلوا 80 واحد من الخلية دي. فراحوا الثوار عملوا هددوا ان هم يقطعوا المية عن دمياط كلها لو ما افرجوش عن الأسرى، وبالفعل قطعوا المية. بعد كده جه حافظ ابو دنيا جاب اتباعه بعد ما صيته اتسمع. بعد عمليه قطع الميه دي صيته اتسمع، وجاب اتباعه وراحوا سيطروا على مركز الشرطه واستولوا على اسلحه وطردوا المأمور. ده العساكر كمان انضموا للحركه دي. وبعدين اعلن نفسه ملك على المملكه، واعتبر ان المملكة دي موجودة فعلا، واختار ان العاصمة فارسكور. طيب، رد فعل الانجليز رد فعل الانجليز بعد 3 اشهر من اعلان المملكة بالظبط بعتوا قوة. القوة دي آه يعني وصلت لبيت ابو دنيا، حافظ ابو دنيا، وحصرته بالمدافع وطلبت منه الاستسلام. عرفوا طريقه منين؟ عن طريق يعني جوز اخته. ايوه، جوز اخته اللي ارشد عنه. جوز اخته كان متعاون مع الانجليز، حاصروا بيته. الطريف في الموضوع ان لما بيته اتحاصر وجم يقبضوا عليه، جه ظابط صغير يقبض عليه. راح قال لهم لا، انا ما يقبضش عليا ظابط صغير، هاتولي ظابط كبير، هاتولي كبير يقبض عليا. اتقبض عليه واتحكم عليه بالاعدام، بس خرج بعديها بعفو. وسعد زغلول استقبله واداله مكافأة 50 جنيه، لأنه هو حافظ أبو دنيا صرف كل فلوسه على النضال ضد الإنجليز. حافظ أبو دنيا له ابنه هو رئيس مجمع الخليل اللي هو مؤسسه، اللي هو محمود حافظ أبو دنيا. وأول عالم مصري في علم الحشرات. كده نكون خلصنا لكم حكاية مملكة شمال الدلتا. أتمنى إنها تكون عجبتكم.